السلام عليكم. دونك بو امبورت لوطومات اللي عندك كسا سوا لا مارك او بيان لا ريفيرونس ديال لوطومات اللي عندك مثلا في سيمنز الا جينا نهضروا عليها. il suffit انك غير تقلب على لو مانيوال اللي كيعطيك لو كونستركتور. دونك كوم سا كتقدر انك تقرا لي زانفورماسيون اللي كاينين في لو مانيوال، وكتقدر اكسبلواتي هذاك لوطومات اللي عندك سون اوكان بروبليم. كما كنشوفوا هنايا عندنا لاليمونطاسيون بيان سور كما ديجا قلنا. عندنا هنايا برينسيپالمون لي زونطري اللي هما ديجيتال نيميريك، وعندنا هنايا دي زونطري انالوجيك. هكا كيفاش نكابليو لي زونطري ديالنا. بيان سور عندنا حتى هنايا لي سورتي ديالنا اللي هما نيميريك ديجيتال. 12 سي يعني ما فيهاش دي سورتي اللي هما انالوجيك. دونك كنقدروا نزيدوهم باش بهذاك الاس بي بورد اللي قلنا هنايا. كنزيدوه. كاين اس بي بورد اون ريفيرونس بيان بريسيز اللي يقدر انه يعطينا دي سورتي اللي هما انالوجيك. دونك كما قلت، اي اوتومات عندك يسوفي انك تيليشارجي لو مانيوال ديالو وتقراه وتقدر تفهمو وتقدر اكسبلواتيه سون اوكان بروبليم.